السلام عليكم خوت، لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. ان شاء الله اليوم غادي نديروا واحد التحدي، غادي نطيروا هاد الدرون هادي وغنوصلوها لاعلى نقطه. غادي نشوفوا شحال من كيلومتر غادي تضرب. خوتي الا مشات الدرون ربي يخلفها، ما مشاتش راه غتشوفوا الفيديو غادي ترجع ان شاء الله، وغنشوفوا شحال غتضرب من كيلومتر ان شاء الله. خليكم معنا. دابا غادي نديو ان شاء الله. المهم دابا هي وصلت ل 200 متر، فعلو ديال 60 متر. غندخلوها للمدينة ديال فالنسيا وغادي نشوفوا شحال غتضرب تقريبا من كيلومتر. ايوا ومنها غادي نشوفوا فالنسيا من الفوق، ياك؟ هيا غادي دابا واصله تقريبا نص كيلو. هي 500، هيا غتبان لكم هنايا 500. ايوا غادي نشوفوا شحال غادي توصل. وهذا هو ال view، هذا هو ال view ديال فالنسيا من الفوق. نزيدو نطلعوها شوية الفوق. وقفات في 600 متر، ما عرفتش كيفاش. شوفوا اخوتي وقفات في 600 متر، ها هي دابا راجعه. ما عرفتش علاش، واش الزونه اللي مطلعينا فيها، وقيله لقاش الزونه ماشي ممنوع الطيارة فيها وحنايا طيرناها، او لا ما كانوا السينيالات بزاف. المهم هي راجعه دابا، المهم راجعه بال view الزوين. تجربة فاشلة الإخوان، أول تجربة ديال التحدي أنها فاشلة، ولكن فيها خير أنها ما مشاتش. هيا نازلة الخوت. تجربة فاشلة أخويا. الريح وقع. المهم شنو بان لكم؟ نعاودوا التجربة، ان شاء الله دابا، وغادي نشوف عاوتاني واش غادي تصدق ولا ما غادي تصدقش. هادشي اللي واه la view كيدير. المهم دابا وصلت ل 200 متر. المهم اخر تجربه الخوت، صدقات ما صدقاتش غنرجعوا الدرون وغندخلوها وغنشوف حالاتنا ان شاء الله. هادشي اللي كاين. ايوا نتمنظروا في مدينة فالنسيا. دابا وصلت 400. قبيلة شحال وصلت 600 متر. 600 دابا 400 500 متر. كما كتشوفوا حتى ال vue ديال فالنسيا من الفوق. ايوا هادشي اللي كاين. كنتمناو تفوت غير الكيلو، غير كيلومتر. تفوز هاد التحدي. المهم هي قريبه، المهم هي قريبه الكيلو. 800 هي وصلت ل 800 متر. هي وصلت 900. هي قريبه الكيلو. وصلت الكيلو هي تحبس. وصلت الكيلو هي تحبس اخوتي. علاش؟ لا هي فاتت عاوتاني الكيلو. عطاني واحد ال message بانه ممنوع انك طيارة في ديك الجهة، ولكن حنا مازال غادي نعاودو نزيدو نطيروها مازال. دابا وصلت الكيلو و200. المهم خليكم معايا حتى لاخر الفيديو وغادي نشوفوا شحال غادي تضرب. peace ليكم. المهم اخوتي عاوتاني التجربة الثانية وصلت الكيلو، كيلومتر وتقريبا 400 متر، يعني تقول كيلومتر ونص، وتقطع الارسال ما بينه وما بين ال contrôleur. ودابا هي غترجع الى دارها. المهم ترجع ليا سالمه غانمه. هادشي اللي بغينا الخوت. المشكل اخوتي في هادشي هذا هو وقيلا هو الزونه اللي مطلعه فيها انه ماشي شي زونه، خصني نبعد على المدينة. اول مرة غنطلعها وسط المدينة. هادشي اللي كاين اخوتي. ما صدقاتش هاد التجربة، ان شاء الله فيديو اخر غنعاودها في شي بلاصة اخرى وغنشوفوا واش غادي تفوت 2 كيلو ولا ما غتفوتهاش. عقوبه 5 كيلومتر ان شاء الله غتوصلها 2 كيلو. الله يجعل شي بركة. نحطموا الرقم القياسي الاول. وهادشي اللي كاين. المهم الخوت انا غنزلها دابا. التجربة ديالنا خوتي وصلت الكيلومتر و400 متر. تجربه فاشلة نوعا ما. المهم نهودوها الحمد لله انها ما مشاتش ليا، هذا هو اهم حاجة. غنهبطوها ايوا نديروا هاد التجربة بلاصة اخرى ان شاء الله. حتى الباتريه سالات. اهم حاجة هي انا رجعات ليا. المهم خوت شكرا على المشاهدة، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. peace ليكم.